بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رزاق يا كريم يا رحيم انك قلت في كتابك الكريم ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين ووعدت عبادك بالرزق والمعاش وبعدك الحق ووسع رزقي وسهل امري بحرمة اسمك الاعظم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رزاق يا كريم يا رحيم إنك قلت في كتابك الكريم إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وبعدت عبادك بالرزق والمعاش وبعدك الحق ووسع رزقي وسهل أمري بحرمة اسمك الأعظم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رزاق يا كريم يا رحيم انك قلت في كتابك الكريم ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين وبعدت عبادك بالرزق والمعاش وبعدك الحق ووسع رزقي وسهل أمري بحرمة اسمك الأعظم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رزاق يا كريم يا رحيم إنك قلت في كتابك الكريم إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وبعدت عبادك بالرزق والمعاش وبعدك الحق ووسع رزقي وسهل أمري بحرمة اسمك الأعظم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رزاق يا كريم يا رحيم انك قلت في كتابك الكريم ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين فبعدت عبادك بالرزق والمعاش ببعدك الحق ووسع رزقي وسهل امري بحرمة اسمك الاعظم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رزاق يا كريم. يا رحيم إنك قلت في كتابك الكريم إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وبعدت عبادك بالرزق والمعاش وبعدك الحق ووسع رزقي وسهل أمري بحرمة اسمك الأعظم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رزاق يا كريم يا رحيم انك قلت في كتابك الكريم ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين وبعدت عبادك بالرزق والمعاش وبعدك الحق ووسع رزقي وسهل أمري بحرمة اسمك الأعظم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رزاق يا كريم يا رحيم إنك قلت في كتابك الكريم إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وبعدت عبادك بالرزق والمعاش وبعدك الحق ووسع رزقي وسهل أمري بحرمة اسمك الأعظم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رزاق يا كريم يا رحيم انك قلت في كتابك الكريم ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين وبعدت عبادك بالرزق والمعاش وبعدك الحق ووسع رزقي وسهل أمري بحرمة اسمك الأعظم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رزاق يا كريم يا رحيم إنك قلت في كتابك الكريم إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وبعدت عبادك بالرزق والمعاش وبعدك الحق ووسع رزقي وسهل أمري بحرمة اسمك الأعظم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رزاق يا كريم يا رحيم انك قلت في كتابك الكريم ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين فبعدت عبادك بالرزق والمعاش ببعدك الحق ووسع رزقي وسهل امري بحرمة اسمك الاعظم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رزاق يا كريم يا رحيم إنك قلت في كتابك الكريم إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وبعدت عبادك بالرزق والمعاش وبعدك الحق ووسع رزقي وسهل أمري بحرمة اسمك الأعظم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رزاق يا كريم يا رحيم انك قلت في كتابك الكريم ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين ووعدت عبادك بالرزق والمعاش وبعدك الحق ووسع رزقي وسهل امري بحرمة اسمك الاعظم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رزاق يا كريم يا رحيم إنك قلت في كتابك الكريم إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وبعدت عبادك بالرزق والمعاش وبعدك الحق ووسع رزقي وسهل أمري بحرمة اسمك الأعظم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رزاق يا كريم يا رحيم انك قلت في كتابك الكريم ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين وبعدت عبادك بالرزق والمعاش وبعدك الحق ووسع رزقي وسهل أمري بحرمة اسمك الأعظم اللهم لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت. وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي. فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت المقدم وأنت المؤخر. لا إله إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم لك الحمد أن تقيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أن تنور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أن ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد انت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق وقولك حق والجنه حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعه حق اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت، وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت المقدم وأنت المؤخر. لا إله إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم لك الحمد أن تقيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أن تنور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أن تملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم لك الحمد أن تقيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أن تنور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أن تملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أن تلحق ووعدك حق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما اعلنت انت المقدم وانت المؤخر لا اله الا انت ولا حول ولا قوه الا بالله. اللهم لك الحمد انت قيم السماوات والارض ومن فيهن. ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت. وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي. فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت المقدم وأنت المؤخر. لا اله الا انت ولا حول ولا قوه الا بالله